السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم شباب؟ ان شاء الله بخير. وياكم علي العراقي. اليوم راح اوزع الايميلات او الحسابات سوق بلاي الامريكي للفائزين اللي شاركوا في giveaway ل 15,000 مشترك، حسابات سوق بلاي امريكي مدى الحياة. طبعا هاي العتلة حفرها ست مرات ونشوف وين توقف، وين تصير المن واللي يفوز. ها هي، الف مبروك عليك. حاليا هاي استعراض. اذا راح نبدأ. احمد صفاء، الف الف مبروك، راسلني على الفيسبوك او على جوجل براحتك. شوف الفائز التالي. اذا هذا الفائز السادس الاخير، اي هذا السادس، كمايل، ما اعرف، حقول مايكل، ما اعرف شنو اسمك هذا. اذا الف الف مبروك الحساب سوق بلاي امريكا. انا راح اكتب الاسامي والصور على الفيديو اذا اقدر على مود تبين بصورة اوضح. اذا لهنا تنتهي المسابقة شباب، حظ اوفر للباقين. طبعا انا دخلت 22 واحد، هذا مكتوب فوق ال total، يعني هم 22 واحد. اما البقية قالوا بس مبروك، قالوا ما عندنا حساب ما نريد نشارك، وهاي هم يا رحم الله والديهم. اذا لهنا ان شاء الله حظ اوفر للبقية المسابقات الجاية ان شاء الله. اتمنى عجبتكم هاي الحلقة، والمفاز حظ اوفر الى لا يزعل علينا. وهاي ست حسابات ان شاء الله اوزعها اليوم عليكم، اليوم او باكر اشوف حسب اللي راسلني الطيار. okay شباب، اذا لهنا نوصل الى نهاية الفيديو. الهدايا مال giveaway 15,000 مشترك. انا اشكركم هواية، شكرا على صبركم وشكرا على تواجدكم وتعاونكم معي. كان معكم علي العراقي، تحياتي.